جعل الدنيا دار ابتلاء والآخرة دار جزاء، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله القائل: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه. أما بعد، فيا عباد الله، على المؤمن أن تكون نظرته للدنيا نظرة متوازنة متكاملة، فإدراكه لحقيقتها التي تزهد فيها لا يعني الرهبانية والانقطاع عن الحياة وترك العمل أو تحريم ما أحل الله، فالمؤمن مأمور بإعمار الأرض ومباح له التمتع بالطيبات من الرزق، ومطالب بالسعي في الكسب الحلال والانتفاع به في حدود الشرع بلا إسراف ولا مخيلة، كما أن زهد المؤمن في الدنيا يدعوه إلى أن يقوم بالإصلاح فيها بنشر التوحيد والإيمان والسنة ومدافعة الشرك والشر والفتنة. وما ورد في ذم الدنيا من النصوص ليس المقصود منه ذم الحياة أو الأرض أو الزمان، ولكن المقصود ذم العمل السيء فيها والعصيان والانشغال بها عن طاعة الرحمن. قال ابن القيم رحمه الله: الدنيا في الحقيقة لا تذم، وإنما يتوجه الذم إلى فعل العبد فيها، وإلا فهي مبنى الآخرة ومزرعتها، وفيها اكتسبت النفوس الإيمان ومعرفة الله ومحبته وذكره ابتغاء مرضاته، وخير عيش ناله أهل الجنة في الجنة إنما كان بما زرعوه فيها، وكفى بها مدحا وفضلا. أمة الإسلام، إن مرور الليالي والأيام وانقضاء الشهور والأعوام من أبلغ المواعظ لذوي الأفهام. قال بعض الحكماء: كيف يفرح بالدنيا من يومه يهدم شهره، وشهره يهدم سنته، وسنته تهدم عمره؟ كيف يفرح بالدنيا من يقوده عمره إلى أجله وتقوده حياته إلى موته؟ ألا وصلوا وسلموا عباد الله على النبي المختار الذي ضرب أروع الأمثلة زهدا في هذه الدار، فقال: ما لي وللدنيا، إنما مثلي ومثل الدنيا كمثل راكب قال في ظل شجرة ثم راح وتركها. ألا ما أعظم زهده في دنياه، فاقتفوا أثره واتبعوا هداه، وامتثلوا قول ربكم جل في علاه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الكفر والكافرين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسعة وسائر بلاد المسلمين. اللهم وجنبها شر الحروب والفتن والشدائد والمحن ما ظهر منها وما بطن. اللهم من أراد أمن هذه البلاد واستقرارها بسوء، اللهم من أراد أمن هذه البلاد واستقرارها بسوء فرد كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميرا عليه يا سميع الدعاء. اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك والمرابطين على الثغور وحماة الحدود. اللهم آمنا في الأوطان والدور، وأصلح الأئمة وولاة الأمور، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم وفق ولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين لما تحب وترضى من الأقوال والأفعال يا حي يا قيوم. اللهم وفقه ولي عهده لهداك وتقواك.
اللهم كن لإخواننا في فلسطين وفي كل مكان يا رب العالمين. اللهم فرج همهم ونفس كربهم وأصلح ذات بينهم وتول أمرهم وسد جوعتهم وآمن روعتهم واجمع شملهم وشتات أمرهم وامكر لهم ولا تمكر عليهم. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم صل وسلم على نبينا محمد المختار وآله الأطهار وصحبه الأخيار. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.